وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ويذكر اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. ما شاء الله. حياك الله. ما شاء الله. لست علي. ما شاء الله. पीछे वालों को समझ नहीं आती ना। وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. ما شاء الله.
بارك الله في عمرك. ما شاء الله ما شاء الله. كل فج عميق ما شاء الله ما شاء الله. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ما شاء الله ما شاء الله. على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. ما شاء الله ما شاء الله. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة نعرة تكبير. بارك الله في صوتك. ما شاء الله ما شاء الله. منها وأطعموا البائس الفقير. ما شاء الله. ما شاء الله. ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. ما شاء الله. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ما شاء الله. ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من ما شاء الله ما شاء الله. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير عند ربه. ما شاء الله. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء تخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله ما شاء الله. حنفاء لله غير مشركين. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير. واو ما شاء الله. فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.